ايه ده يا ابو سيمبا؟ ايه الترابيزه الكبيره العريضه دي؟ هو انتوا بتعملوا مسابقه ولا ايه يا ابو سيمبا؟ ايوه يا ماما، احنا بنعمل مسابقه تحدي الطعام كمان. ايه رايك تلعبي معايا انا وسيمبا كمان؟ يا سلام يا سلام، اما انا من نفسي من زمان قوي العب التحديات دي يا واد يا ابو سيمبا. طيب نادي على سيمبا بقى علشان نلعب مع بعضينا كمان. طيب ماشي يا سيمبا يا حبيبي. ايه يا بابا، في حاجه ولا ايه؟ يلا يا حبيبي عشان نبدا التحدي كمان. ايوه يا بابا، بس بابا لسه بتلبس هدومها كمان ولسه تتاخر شويه. لا يا سيمبا، ما احنا نلعب دلوقتي مع جدتك يا حبيبي لحد ما مامتك تخلص كمان. يا خبر يا بابا، هنلعب مع تيتا ازاي بس؟ تيتا مش هتعرف التحدي ده وكمان مش هتعرف تلعب معانا. بقى كده يا واد يا سيمبا، انت فاكرني ولا مش هعرف العب التحدي ولا ايه؟ لا ده انا هلعب احسن منك كمان. يلا يا واد تعالى لعبني يلا. يا خبر، طيب يلا بينا نبدا التحدي يلا. ايه ده يا خبر، انا نزل لي توست ملون. وانا يا بابا نزل لي توست محشي جبنه شكله حلو قوي كمان. يا خبر، اشمعنى انا بقى اللي نزل لي توست اخضر محروق كمان ومحشي خاص كمان؟ طيب انا مش عايز التوست بتاعي ده، انا لازم ابدله معاك يا ابو سيمبا. يا خبر، طب وانا مالي انا بس يا ماما تديني التوست المحروق ده ليه؟ انا جالي توست ملون وعايز اكله كمان. بقى كده يا ابو سيمبا، بتاع مامتك كمان ومش عايز تديها التوست اللي معاك. طيب معلش يا ابو سيمبا. خلاص يا ماما ما تعيطيش، انا هبدل معاك المره دي بقى وامري لله. ادي التوست بتاعك اهو، وهاجي التوست بتاعك يلا ليا. ماشي، يلا بقى بينا ناكل بسم الله الرحمن الرحيم. نم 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 نم. يلا بينا عشان نبدأ التحدي التاني. جاهز يا سيمبا؟ ايوه يا بابا جاهز، انا كمان متشجع جدا كمان. جاهزة يا ماما؟ ايوه يا حبيبي، يلا بقى علشان نبدأ التحدي التاني. يا سلام، ايه الجمال ده؟ وافل ملون وشكله جميل جدا، كويس قوي. ايه ده، وانا نزل لي وافل برضو جميل قوي يا ماما. يا خبر، اشمعنى بقى كل مره اللي ينزل لي حاجه محروقه؟ انا نزل لي وافل محروق ومستحيل اكله كمان. يوه يا ماما بقى، ما انت لازم تقبلي التحدي وتاكلي كمان الوافل اللي قدامك، ما ينفعش تبدليه مع حد. لا يا ابو سيمبا، انا مستحيل كمان اكل الوافل اللي محروق ده كمان. ايوه ده لازم ابدله معاك يا ابو سيمبا. يا خبر بقى، هو كل مره يا ماما تبدلي معايا التوست المحروق والوافل المحروق كمان وانا افضل اكل حاجات محروقه؟ ايوه يا ابو سيمبا، بقول لك ايه، هتبدل معايا ولا اسيب اللعبه وما العبهاش خالص كمان؟ طيب اتفضلي الوافل بتاعي اهو، وهاتي الوافل المحروق بتاعي. يلا بقى يا ولاد عشان ناكل الوافل اللذيذ ده. يم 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 يم. يا خبر يا بابا، هي كل مره هتبدل معاك الحاجات المحروقه كده ولا ايه؟ مش عارف يا سيمبا، بس انا مش قادره اكمل في التحدي ده، انا دروسي كلها وجعتني من كتر الاكل المحروق كمان. يلا بقى يا ولاد، يلا عشان نبدا التحدي الثالث، يلا ونشوف هينزل لنا ايه. يا سلام، هم عرفوا ان انا بحب البيض العيون كمان. انا نزل لي بيض عيون حلو قوي. وانا كمان نزل لي بيض عيون حلو قوي يا بابا. يا خبر، ايه ده، انا نزل لي بيض ني خالص وطعمه كمان مش حلو وشكله مش حلو. انا لازم ابدل معاك يا ابو سيمبا. بقول لك ايه يا ماما، انا مش كل مره هبدل معاكي كمان. لا انا مستحيل اديك البيض بتاعي. يا خبر ابيض بقى كده. طيب يا واد يا سيمبا، اديني الطبق بتاعك وخد الطبق بتاعي يا حبيبي. يا خبر يا تيتا، لا انا مستحيل ابدل معاك، ده الطبق اللي نزل لي مستحيل ابدله كمان. فكده يا واد يا سيمبا تتحدى تيتا كمان يا حبيبي. طيب عاجبك كده يا ابو سيمبا؟ انا همشي من عندكم ومش هاجي هنا تاني كمان، ده الواد سيمبا بيتحداني. يا خبر، ما ينفعش كده يا سيمبا يا حبيبي، لازم تدي الطبق بتاعك لجدتك عشان ما تزعلش كمان. يا بابا ده الطبق بتاعي وده نزل لي اصلا في الاول يا بابا. خلاص يا سيمبا، اديها بس المره دي يا حبيبي، وان شاء الله التحدي اللي جاي ينزل لك طبق احلى منه كمان. طيب يا بابا، ماشي يا بابا. يلا بسم الله الرحمن الرحيم. نم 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 نم. يا خبر، الطبق ده طعمه وحش قوي، انا مش هقدر اكمله خالص، انا منسحب بالتحدي ده يا بابا. طيب يلا بينا بقى هندخل على التحدي اللي بعده كمان. يا سلام يا بابا، تحدي الايس كريم الجميل حلو قوي كده وكمان شكله جميل جدا. يا خبر، ايه ده، انا نزل لي ايس كريم عليه سمك وشكله وحش جدا، انا مستحيل اكل الايس كريم اللي عليه سمك ده. يلا بقى بدل معايا الايس كريم بتاعك بتاعي يا ابو سيمبا. يا خبر، لا مش هينفع خالص يا ماما، انا ما بحبش السمك وشكله مش حلو كمان. يا خبر بقى كده مش عايز تبدل معايا يا ابو سيمبا؟ طيب يا سيمبا يا حبيبي، بدل معايا الايس كريم بتاعك بايس كريم بتاعي اللي فيه سمك اللي مش حلو ده. لا يا تيتا، لا انا مستحيل ابدل الايس كريم بتاعي، انا نفسي قوي في الايس كريم ومش هبدل زي المره اللي فاتت كمان. بقى كده مش عايزين نلعب معاكم وكمان مش عايزين تبدلوا لي الايس كريم بتاعي. طيب انا بقى مش هلعب معاكم وهنسحب من التحدي اللي مش حلو ده، يلا عن اذنكم. يا خبر، ينفع كده يا سيمبا؟ جدتك انسحبت من التحدي اهو، ومش هنلاقي حد كمان نكمل معاه التحدي. لا يا بابا ما تقلقش، احنا دلوقتي هنادي على ماما علشان تيجي تكمل معانا لعب كمان.
بقول لكم ايه، انا رجعت في كلامي وهرجع تاني العب معاكم. يلا يلا عشان ندخل على التحدي اللي بعديه. يا خبر، دي رجعت تاني ليه دي؟ يلا يلا يا حبايبي عشان نبدأ التحدي. يا خبر، انا تاني برضو، انا نزل لي كرواسون محروق يا ابو سيمبا. يا خبر يا خبر، وانت كل مره كده يا ماما ينزل لك حاجه محروقه ولا ايه؟ ايه ده يا سلام، الكرواسون اللي نزل لي شكله حلو قوي يا بابا. طيب يلا بينا بقى علشان ناكل كمان. نم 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 نم. يا خبر يا خبر، ده طعمه وحش قوي. يا خبر، انا مش قادره اخد نفسي خالص. ايه ده ايه ده، اطلب لي الاسعاف بسرعه يا ابو سيمبا. يا خبر يا خبر، الحق جدتك يا سيمبا وقعت على الارض كمان لما كانت الاكل المحروق. ايه ده يا بابا، طب وهنعمل ايه دلوقتي؟ يا لهوي، هنعمل ايه يا بابا؟ ايوه يا سيمبا، احنا لازم نبلغ الاسعاف دلوقتي عشان تيجي تاخدها كمان. طيب يا بابا. ايوه حضرة الاسعاف ماشي، تعالي بسرعه، تيتا وقعت على الارض كمان. ايوه اكلت اكل محروق. يا خبر، اكلت اكل محروق، ما ينفعش كده يا سيمبا. مين اللي اكلها الاكل المحروق ده غلط جدا على سنها كمان. هي كانت بتعمل معانا تحدي الاكل، ومره واحده كلت كرواسون محروق واتحرق منها كمان، وراحت واكلاه وراحت وقع على الارض كمان. يا خبر، طيب انا هجيب عربيه الاسعاف واجي اخدها حالا. في يا ابو سيمبا، اتاخرت عليكم ولا ايه؟ يلا عشان نبدا التحدي. بس يا ام سيمبا، ما شفتيش ايه اللي حصل؟ ماما اغمى عليها كمان. يا خبر، ايه ده، اغمى عليها ليه؟ حصل حاجه ولا ايه؟ ايوه كنا بنعمل تحدي الطعام وطلع لها كمان كرواسون محروق، وصممت ان هي تاكله، واول ما كلته وقعت على الارض. يا خبر يا ابو سيمبا، معقول تسيبوها تاكل الكرواسون المحروق ليه بس؟ ليه كده يا سيمبا يا حبيبي؟ ايوه يا ماما، ايوه هي كانت عايزه تبدله معايا يا ماما وانا ما رضيتش، واول ما كلته كمان راحت واقعه على الارض. طب وبعدين طلبت لها الاسعاف طيب ولا عملتوا ايه؟ ايوه يا ام سيمبا، طلبنا لها الاسعاف ماشي، وزمانها جايه علشان تاخدها كمان، وبعد ما تروح من المستشفى نبقى احنا كمان نكمل التحدي. ماشي يا ابو سيمبا، بس انا بقى هبدا التحدي انا الاول علشان اخد الاكل الاحسن منكم كمان. طيب اتفقنا يا ام سيمبا. ايه ده هي مرميه على الارض كده ليه؟ هي لسه تعبانه ولا ايه؟ ايوه يا حضره الاسعاف ماشي، يلا خديها على المستشفى بقى علشان تعالجيها كمان. ما ينفعش كده يا جماعه، ما ينفعش تاكلوها اكل محروق وتعملوا معاها تحدي الطعام، ده هي كبيره في السن وما ينفعش تعمل الحاجات دي كمان. طيب على العموم احنا مش هنلعب معاها تاني ومش هنخليها تلعب التحدي الخطير ده. يلا بقى خديها على المستشفى وشوفيها عايزه ايه وعالجيها كمان. طيب انا هاخدها دلوقتي على المستشفى عشان اعالجها كمان، وبعد كده تبقى ترجع لكم على بالليل بقى. يلا عن اذنكم. كويس قوي، تيتا خلاص مشيت، ودلوقتي هنعمل التحدي مع ماما كمان يا بابا. تيتا ما كانتش بتلعب كويس خالص، وكمان كانت عايزه تاكل كل الاكل الحلو وتسيب لنا كل الاكل المحروق كمان. بس يا سيمبا، محدش يتكلم على جدته كده يا حبيبي. على العموم دلوقتي هنبدا التحدي مع مامتك، ويلا عشان نشوف مين اللي هيكسب كمان، انا ولا انت ولا مامتك؟ انا اللي هكسب يا ابو سيمبا، هكسبكم كلكم.